يا هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحة؟ ربكم بخير. شوف هنا بنين الموسوي ويا سيد علي الشريفي، لقاء على الهواء. شنو السبب اللي قامت دعوة على سيد علي الشريفي وما ترضى تسحب الدعوة؟ خلينا نشوف الفيديو، انا وياكم الاخير وطونا رايكم. جيب لي يا رجل، جيب لي بنين الموسوي. حياك الله باستوديو التاسع. ليش سويت يابا دعوه؟ مو قلنا وانحلت المشكله؟ يعني انت تدرين سعر صرف الدولار صار راح يصير 160 يا عمي، يا بعد عمك. تفضلي. اهلا وسهلا بك. حياك اهلا الله. وسهلا عيوني. حياك الله، اي. الله يخليك. طبعا نعزي المراجع العظام ونعزي الأمة العربية باستشهاد فاطمة الزهراء عليه السلام. ونعزي النجف الأشرف وكربلاء المقدسة وكل البلدان العربية والإسلامية. الله يبارك بيك. انا صرت اسمع جوابك، احنا الله قلنا نحل يسلمك. الموضوع، ليش تقيمين دعوه؟ ايه. okay يا اخويا، اني ما قايمة دعوه. إيه. شفت اني لقائك، okay صحيح، وكان موقفك جدا ويا زلمة حلو المخرج. وعلى خذوا راسي، وما انسى لك هالوقفه العراقيه، ما انسى لك هالوقفه. احنا العراقيين يعني واحد يوقف للثاني، لكن هو الرجل انت اعطيته منا وعد، هو راح منا، انا نزل عليه فيديو. انا كنت اقسم بالله العظيم واليوم وفاة جدتي رسول الله انه انا ما قايمة عليه دعوه، لكن من شفت مال الاستشهاد والعزاء والفاتحه، من شفت هيجي الناس اقاربي ومعارفي تاذوا، وخاصة جدي صعد عنده يعني السكر. ليش يعني هو هذا شقه؟ شوفني شك. انا لا شوفني شك. يمه لا قربه، لا هو صديقي، هو مو صديقي، لو صديقي ما يخالف. مجرد عمل طلعنا به اعلان زفة عرس، يعني ابتديت على عمري طلعت وياه، هو مفتهم الطشه بموضوع يعني غلط. اريد اسالك يعني بالله مثل بالله تتجاوز يعني اليوم الفيديو على اللي مرة. الفيديو اللي سواه سيد علي مال انه الله يعطيك الصحة والسلامة وطولة العمر، هذه سواه قبل ما ترفعين دعوه؟ الله يسلمك. قبل ما ترفعين دعوه؟ اي والله، اقسم بالله. ليش سيد؟ وداعة ليش والدتي سيد؟ الغالية. ليش سيد؟ ليش يابا؟ ليش؟ مو قلنا حلوها حلوها، يعني انتم واجبكم تثقيف المجتمع، انتم هو، ناس يسموكم أبويا أنت شو يسموهم هم؟ حبيبي. يسموكم انتم المؤثرين يعني بال social media يا سيدنا. أنا تفضل. ما لي علاقة بأبويا، لكن هو الإنسان بس خلينا نسمع سيد، ليش يا أبا يفتهم. سيد؟ قلت لك الشهرة بغلط.